انت كتسنى فيا، اسمح لي تعطلت عليك، انا مزاوق. صورني صورني. مبروك عليك هذا الشهر هذا ديال رمضان، الله يدخل عليك بالصحة والعافية. ندير نضادر باش دير نضادر، دير نضادر، ولكن دير واحد القضية، ديرهم هنا باش تحبس الشعر ما يطيحش لك على عينيك. اكيد انت كبر مني في السن. الله يا ودي. غتكون كتفهم في الامثال المغربية احسن مني. وقف معايا وعاونني في هذا. اللي تسحر مع الدراري يصبح فاطر. يصبح فاطر. قال لك اللي تسحر مع الدراري. اللي تسحر مع الدراري يصبح فاطر. شرحوا لي. كيفاش شرحوا لي بحال الشرح؟ حسبيني اسبليوني ما عرفوش وغتشرحيه ليا. يعني الدراري الصغار ما عندهمش الكلمة. شي دري صغير درتيه في راسك وفي الاخر بحال كيضحك عليك. كيضحك عليك هذاك. الدري مع الصباح غادي يقول لي بان لي مسمن شيط توصيل وشيط بسم الله صايم ولدي اي صايم ها. يعني هذا رمز ديال يعني الانسان بحال كيصغر من الشأن ديالو، يعني لا تسحر مع الدراري حتى هو كيولي دري محسوب معاهم. ولكن انا كيف فهمتو، انا نقول لك كيفاش فهمتو. عندك وليدات؟ انت دابا ما بقيتيش الصبليون. دابا بلاتي واش عندك وليدات؟ لا دابا انت ما بقيتيش الصبليون ما يفهموش. عندك الوليدات؟ حق عليهم رمضان ولا مازال؟ حق عليهم. كتسحر معاهم؟ اشنو رايك في اللي تسحر مع الدراري صباح فاطر؟ هو اللي بغيتي دير معايا انت. هادشي اللي بغيت نسولك انا دابا. والله العظيم واحد النهار تسحرت معاهم. واش فايت؟ هادشي اللي بغيت، هادشي اللي بغيت نوصل ليه انا. كتسحر معاهم؟ ايه نتسحر معاهم. إيه؟ غادي كتصبح فاطر؟ لا. واش قلتي بفمك دابا؟ انا سداس صغار كبار. كتسحري معاهم؟ كتعاودي دوك النهارات ولا لا؟ لا. ولا حساب هذا المثال هذا هو الحساب. يعني الا سحرتي معاهم ذاك النهار الغدي خصك تعاودوا واخا هذاك الشيء اللي كاين. ما دايش. هذا هو القصد. التقليد راه يبقى على هاد السيدة هي اللي شرحات، انا راه ما قلت والو. قال لك اللي تسحر مع الدراري صباح فاطر. تواضعي بعدا نزلي عندي الا بغيتي تجاوبيني يا شيخ. نعم؟ ما كتهضرش بالعربية. ماشي ما انا قالت لك رمضان خليته لكم ما صايماش هي اصلا. مبروك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.